السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بصحة وسلامة، وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو يا جماعة يتكلم عن حبيب القلب، الإنسان اللي أتابعه صار لي سنين. الإنسان هذا مبدع بشكل غير طبيعي، شخصيته، شكله الجميل، شنبه الطويل الله يسامحني كذبت في هذه. حبيب الشعب، حبيب الملايين، ابو فله. ابو فله يا جماعه، ابو فله دخل امس 31 مليون مشترك على قناته في اليوتيوب، ولكن اللي ما يعرفوا او حضروا الالوف ولكن مش الكل اللي موجودين في قناته انه ابو فله تعذب عشان يوصل لل 31 مليون بسبب إنسان كبير في الساحة العربية، إنسان يتابعوه كل الصغار وكل الكبار وكل اللي لهم في الرياضة وكل اللي ما لهم في الرياضة. ثاني أكبر حساب في الانستغرام بعد حساب الانستغرام نفسه، والذي هو كريستيانو رونالدو. هذا الإنسان متعب، معذبهم، قاهرهم. ابو فله تعذب من هذا الانسان. امس في اللايف جلس حوالي 50 دقيقة عشان لحظة دخوله الى 31 مليون مشترك. يا جماعة اللي صار امس كالتالي: ابو فله قبل اللايف حق امس تكلم في لايف اللي هو لايف دخول ال 30 مليون، قبل ما يجي لايف 31 مليون عمل لايف عشان يدخل 30 مليون. في هذا اللايف استنى عليهم، واجهته مشاكل، كانوا يطلعوه وينزلوه، يطلعوه وينزلوه، يطلعوه وينزلوه. حركم مقطع صغير. بعد بتنزلون تحت 99 ولا شنو؟ بس ابي بفهم بس. بتنزلون بعد؟ ايوه يعطيكم العافيه. زي ما شفتوا بعد ما دخل ال 30 مليون ابو فله فرح واحتفل احتفاليته اللي نحن نعرفها كالعاده، ولكن بعد ما احتفل قال هذا الكلام: عمك ومبيس Here we go again. وعمك ميسي. وإنعم أنا عمكم بعد. هذا الكلام يا جماعة تتوقعوا ايش حيكون عقابه من جماهير الدون؟ كريستيانو رونالدو، من جماهير السو اللي ما يمزح. هذا كان العقاب. شكلكم تبونها؟ تبي تنزلوني؟ تبي تنزلوني؟ دقيقة بقفل البث قبل لا تنزلوني. بقفل البث. ابو فله نزل في نفس الوقت اكثر من 10,000 مشترك، نزل الى 29 مليون وسكر اللايف بسرعة قبل ما يبان في اللايف انه نزل. فيا جماعة اللي احب اوصل لكم اياه انه لحظة 31 كانت الناس ما زالت ايش؟ لسه متذكرة الشيء اللي سواه ابو فله باللايف اللي قبله، اللي هو لايف 30 مليون رويتكم اياه الان، اللي هو قال ايش؟ عمك وميسي، عم كريستيانو وعلى كريستيانو ابلع وايش حتسوي؟ تكلم على كريستيانو رونالدو. في اللايف ال 31 مليون كل ما كان يقرب للوصول. هذا اللايف على فكرة ابو فله حذفه من قناته، ما عاد متواجد في القناة، ولكن نشر عنده في الانستغرام فيديو يقول كل ما يشوف وجهي ينزله، كل ما اروح يطلعوا. كان يطلب من المتابعين يروح الحمام، روح الحمام عشان يرفع لك الاشتراكات. فهو كان كل ما يروح ترفع الاشتراكات وكل ما يرجع تنزل الاشتراكات. رأيي في الموضوع هذا كله يا جماعة انه ما كان في داعي لحركة كريستيانو رونالدو او انه اغيظهم المتابعين في هذا الشيء. احنا نعرف انه احنا ما شاء الله تبارك الله شعب ما ينسى شيء. واحد غلط غلطة قبل 100 سنة حيتذكروها له بعد ثانيتين، اول ما يجي يتكلم يقولوا اي تعال قبل 100 سنة عملت هذه الغلطة. فابو فله عمل الغلطة هذه الصغيرة وندم عليها وبدأ يتكلم معهم بطريقة مؤدبة: ويا جماعة واحنا حبايب، انا اخوكم الصغير واحنا خطائين، وابو حسين اخوكم الصغير خادمكم. ولكن هل نفع؟ لا يا عزيزي. صح دخل 31 مليون ولكن رجع كمان نزلوه في اللايف وسكر اللايف قبل ما يبان في الشاشة، بالرغم انه بان عندنا احنا كمتابعين اللايف، بان ونزل من ال 31 مليون وسكر اللايف على السريع وراح. فاللي انا شفته انه كان ما في داعي لهذه الحركة كامل. كانت الحركة يقدر يسوي لايف يتكلم فيه طبيعي زي ما دائما ويحتفل فيه زي دائما، يبعد عن كريستيانو، يبعد عن ميسي، يبعد عن هذولا. انا من مشجعين كريستيانو
فيا داعمين وجمهور كريستيانو، اشتركوا في القناة وفعلوا زر التنبيهات، نحب نوصل ل 100,000 مشترك. انزلوا تحت الآن واشتركوا في القناة، ولا تنسوا كمان تضيفوني في الانستغرام، رابط الانستغرام موجود تحت في صندوق الوصف. اختصرتها يا حبيبي يا ابو فلة، ابعد عن جماهير كريستيانو رونالدو السفاحين في كل مكان وفي كل زمان. موجود بشكل غير طبيعي، وانت لك جماهيرك الكبيرة 31 مليون. طبعا اقول من منبري هذا اذا هتشوفوا الفيديو ألف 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 مبروك، وإن شاء الله يا رب عقبال ما نعمل لشفا باي باي حبيبي، وتصير قناتك أكبر قناة في الشرق الأوسط إن شاء الله، وعقبالي بعدك أنا يعني ممكن أتجاوزك يعني، لا تفكر فيها، فهمت يعني؟ من يضحك آخرا يضحك أكثرا. إيش قلت؟ لم تضحك في البداية فاضحك. ايش قلت؟ هذيك بالضبط. هذيك يمكن اسبقك مع الايام، يمكن اصير انا اكثر، فهمت كيف؟ لا تستهون في القدرات اللي ممكن تكون موجوده. حبيبي اتمنى لك نجاح، 1000 مليون مبروك على 31 مليون، وان شاء الله قريبا زي ما قلت لك فوق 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 في العلالي يا رب، ونشوف فيديوهات ومش لايفات. اتكلم عن كريستيانو وميسي، لا اعمل فيديو، وزع ايفونات، اللي تحب تسويه سويه، اعمل مشروع خيري زي كانت فيديوهاتك القديمه، كانت حلوه، افكارها كانت حلوه، وكان في لايفاتها كمان، لايفاتها كانت حلوه، كانت انت والشباب ولا انت لحالك، كان في فيديوهات ولايفات احلى من انك تدخل تقول ايش كريستيانو وكذا وكذا وكذا. فلا تزعلني، انا ما اشجع احد. دحين ما حد بيشترك بالقناه انا اعمل كذا واشجعك واشجع كريستيانو واشجعكم كلكم. انا محايد، انا انا ولا لامي دخل، محايد، لا مع هذا ولا مع هذا ولا مع هذا، انا مع نفسي. فاشتركوا في القناه وفعلوا زر التنبيهات. كان معكم اخوكم صديق بنافع. حبيت الفيديو هذا بس فيديو طريف لطيف صغير اتكلم معاكم فيه على اللي حصل في اللايف تبع ابو فله، على المصيبه اللي شفتها بعيني لما واحد يعتدي او يتكلم على كريستيانو رونالدو في الوطن العربي. حاجه مخيفه يا جماعه. بس انا شكلي بحول محتوى القناه لمحتوى رياضي، واكون بس اشكر في الدون سو بس ما في شيء ثاني. كان معاكم اخوكم مصدق بنافع من منبر رياضي، اقول لكم تحياتي لكم، واراكم في فيديوهات اخرى.